لم أكن أتوقع أن تبدأ رحلتي مع سورة البقرة بهذه الطريقة. كنت أقرأها كأي سورة أخرى، أطولها وأثقلها على النفس أحيانا، لكنني في لحظة صفاء نادرة قررت أن أمهل نفسي أن أقرأها ببطء، لا لأكمل وردا أو أطلب بركة، بل لأفهم ولأسمعها كأنها تهمس لي بشيء لا يقال إلا لمن يصغي بقلبه. بدأت السورة بآيات عن الإيمان، عن النور، عن أولئك الذين صدقوا بالغيب وسجدوا لله طوعا. هناك وسط تلك الكلمات تعلمت أول دروسي: لا شيء صغير عند الله، حتى النية البسيطة لا تهمل. آية البعوضة صعقتني: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. أيقنت حينها أن قلبي قد تهاون، أنني استحييت من بعض نواياي ظننتها غير جديرة، ولكن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا، فلماذا أستحي أنا؟ تعلمت أن النية مهما كانت صغيرة قد ترفعني عاليا. ثم جاءتني آيات الابتلاء كريح باردة تمر على قلب مشتعل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. كم تذمرت حين واجهتني الحياة، وها هي السورة تخبرني: البلاء ليس عقوبة، بل جزء من الطريق. هذا الطريق المليء بالعثرات والدموع لا يعني أنني ضللت، بل أنني أسير في الاتجاه الصحيح. وفي قصص بني إسرائيل كنت كأنني أنظر في مرآة أظهرت لي كم نحن نميل للتردد وللتراجع وللمساومة. تعلمت هناك أن الثبات هو طريق المؤمن الصادق، وأن التلون في المبادئ لا يليق بمن أراد وجه الله. السورة كانت تحذرني: لا تكن مثلهم، لا تساوم على يقينك. ثم أوقفني نداء عظيم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. كان الأمر مباشرا، واضحا، دافئا. وهنا فهمت أن ودء العبادة ليست صلاة فقط، بل أسلوب حياة. في كل تعامل، في كل نظرة، في كل قرار يجب أن أكون عبدا لله، عبدا عن حب لا عن عادة. ولم تكن الرحلة لتكتمل دون أن تتفتح أمامي أبواب الإحسان. آيات الإنفاق والعفو واللين كانت كأنها تقول لي: كن محسنا ولو كنت في ضيق، أن تعطي من قلبك، أن تعفو عمن ظلمك، أن تواسي حتى وأنت موجوع. هذا هو الإحسان الحقيقي. وفي زحام هذه الآيات برز سؤال خطير في داخلي: هل أنا صادق؟ هل أعيش بإيمان حقيقي؟ آيات المنافقين كانت تصف حالات نعرفها وربما نعيش بعضها. فهمت أن الإيمان ليس ما أقول، بل ما أكون عليه حين لا يراني أحد. وفي نهاية السورة حيث الدعاء العميق: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، شعرت بالراحة تتسلل إلي، كأن الله يربت على كتفي يقول لي: أنا معك. هل أخطأت؟ هل نسيت؟ فقط عد إلي. هناك في تلك الآيات بكيت، وشعرت أنني وجدت في سورة البقرة ما لم أجده في كتب الدنيا كلها. نعم، علمتني سورة البقرة أن الحياة اختبار، وأن الله لا ينسى نية أحد، ولا يهمل دمعة، ولا يضيع سعيا. لقد تغيرت فعلا، لم أعد أراها كسورة طويلة فحسب، بل كرفيقة درب، كأم روحية تحتضنني كلما ضعت. والآن كلما قرأتها أسمعها تهمس لي من جديد: كن عبدا، كن ثابتا، كن محسنا، وسأكون معك.